مرحبا، أنا سيما. راح نساوي اليوم تشيز كيك المخبوز. راح يلزمنا 240 جرام بسكويت مطحون داجستيف أو بسكويت شاي، نص قالب زبدة أو 125 جرام زبدة مذوبة. راح نخلط البسكويت مع الزبدة المذوبة مع بعض كتير منيح بالشوكة. بس خلصنا راح أصبهم بقالب التشيز كيك المتحرك، أضغط عليهم بالمعلقة مثل ما هو مبين بالفيديو. بس خلصت راح أخبز التشيز كيك بالفرن، درجة حرارة الفرن 180 درجة مئوية. راح أحطهم 8 دقايق. بس خلصوا راح أتركهم يبردوا ليرتاحوا على طرف، وراح أبلش أجهز الطبقة الثانية من حشوة التشيز كيك. راح نعمل الطبقة الثانية من التشيز كيك. راح يلزمنا 240 جرام جبنة كريمية بدرجة حرارة الغرفة مقطعة مكعبات، 1 كاسة حليب مكثف محلى، 1 كاسة كريمة سائلة، 1 معلقة كبيرة فانيليا، 2 بيضة بدرجة حرارة الغرفة، 2 معلقة كبيرة كورن فلاور. راح نخفقهم مع بعض كتير منيح لبين ما يتضاعف حجمه. راح اسكب كريمة الجبنة فوق طبقة البسكويت. بدي احط نص مقدار كريمة الجبنة، بعدين راح احط 3 معالق كبار من صوص الكراميل السهل. طريقة عمله مع المقادير موجودة بغير فيديو. بعدين راح اسكب باقي كريمة الجبنة. راح اخبزه بالفرن من 30 ل 35 دقيقة على درجة حرارة الفرن 160 درجة مئوية. راح اتركه بعدين يرتاح لبين ما يتماسك، وبس يتماسك راح اعمل فوقه طبقة من الشوكولا للزينة. راح ازين سطح التشيز كيك بجناج الشوكولا. راح يلزمنا 120 جرام شوكولا بالحليب مذوبة، ربع كاسة كريمة سائلة. راح نخلطهم مع بعض كتير منيح. بعدين راح احط 1 معلقة كبيرة كورن سيروب او 1 معلقة كبيرة عسل اذا ما في عندك الكورن سيروب. راح نخلطهم مع بعض، بعدين راح اصبهم فوق التشيز كيك البارد، وانا زينته بكرانش الشوكولا وشوكولا المارس المقطعة شرايح. صحة وهنا. تابعوني على اليوتيوب والفيسبوك للمزيد من الوصفات. سويت سباي سيما.